ايه هنا اطرح اطرش شيء هنا. ان شاء الله لاقي لنا ثلاث اربع اسلحة ولا سلاح. تعال بالحيط معلم بالحيط. اخو قولي. شرد؟ العمى بقى عيونك، مين انت؟ يزن؟ انطروا تعالوا فوق. لك هات اوبرين. لان ما ضل وقت. شرد انا وياه. أوه. لك عاش تبعتوا لأمي رسائل. معاي معاي لك ساعتين، هي ربع ساعة مرة. full kill انت حرام تاخذه. وينه هالعاطل هاي؟ الكلب. وقف شوي علوش. هدول فوقي. تعال تعال كسر ايدك، لك ربع ساعة بخاطري. يا فكيك انه اخل قولي علي جيرة لهرب علي الحلال ولا اضل هين ثاني my own. خلينا يلا. قال شو دخلنا طيب؟ مو دخلك شيء. طب شو اسوي؟ انت ابن مين فوق؟ ما صار وربي صعب ينقدر لهم هدول. هدول سفاحين، سفاحين صعبين هالمشي وربي سفاحين. يخوفوا يخوفوا. الله ستر. طلقة شاكتني، طلقة واحدة. تعالوا اهل المشفى خلوني اطلع برواحكم. تعالوا. فديت يما فديت. ايش هالكياتي؟ شو هالمشوى؟ عم بيعاطل. هاي عم يبرمها. هات بتجي لاقينا جروزة هي. لا لا واسع. قولي مين هذا؟ حبيبي يا شام يما فديتك يا اخي. يا جروزة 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 الو. ايوه تعال. هي اصلك لك شام وقطع علي جيري. انت بمين؟ انت بمين؟ لا شو هالمشاي؟ علي جيرة على الجد. اخو حرام عالسيا ولاد السيا، ايوه حرام نبقى شيوخ الغربية، حرام واحنا الكتبنا. ايوه لا ما حد السيف. ليش طيب؟ دود ولا واحد فن السيف. شو الخبرة هاي؟ بس واحد. طب والسيف؟ اولي الله لا يوفقه، بدل بشيل الشوتجنات شال. تحدي ايش يا ولد؟ تحدي ايش؟ تحدي من مين؟ تحدي من كاشما؟ طب كاشما ليه ما تسوي؟ كاشما ليه ما تثبتي تعليقك؟ عيني عيني ليه ما تثبتي تعليقك؟ اعتبر حالك انت تقتلت. العم انحرق كيان، وين كيان انحرق. ما في لا تحدوا ليش بس مهتم تحكي والله يكسر ايديكم يا متابعين. العامة بعد يشوفها وبعدين اهلا بالحصان، اهلا بالحصان الاصيل، اهلا بالحصان الاصيل. يخو تعال كل نت اخو. طب ليه يعني ليه المغرب دي؟ يلا معلش اروح استلم عليكم العالية اضغطكم احلى 70 مرة. علي علي دمجني. الله لا يوفقك. قولي على ايمك، قولي قولي على ايمك. يا الحمار يا الحمار. ابو بعد اذنك بس تشرح لنا كيف تشحن من برا التيك توك. تعالوا انقروا ابو حيدر يعطوك 100,000 نقطة مجاني برعاية ابهاني ملك الزماني. لعلمك تشحن، انا حالف يمين ما علم حدا، لاني بمرة علمت واحد تمام راه تعلم يشحن، رحت على بس بنت اللي شفته دعمه بشي 50 اسد ولا شلف عندي شيء علي حاليا ماني معلم حدا. بده يتعلم شلون يشحن بالتيك توك. خلي بدك تدعمي هي بتعلمك. ما صاير ولد؟ والله حكي لنا علم الناس قال تشحن برخيص، قام يجوا بالاخير يخوزقوني ما يبعثوا لي شيء. وين تشوفوا؟ منيح لا تطلع بروحك. بس ما يكون معاه sniper يطرحني. عم يعلم اخو العمى بعيونه، عم يعلم. ما تنقر عظامي. يمين يسار. الله يستر. هذول جوا ال zone، مو جوا ال zone هذول. عم يعلم. طب تعال هات ال kill، طالما بتعلم هات ال kill. ما عليه يشقون. اخو ما نايمني نايم. عندي طابة. يا لطيف، كل هالسلامات رد السلام على بنت، كل رد السلام على بنت. يو ايش في؟ ايش في؟ وانا قلت مين هالمشهور؟ فكرت مشهورة. تمام، انا فكرة مشهور، صرت ابحث عم بقول مين هاي استرو، فعم انزل وطلعت بنت. كل هالشيء لاني بنت؟ لا ما والله، بس نص خرفان، اقسم بالله نص خرفان وربي، وربي بس نص خرفان. فضحتوني، الله لا يوفقكم. تقبل تحدي cute؟ لك اذا منك اقبل تحدي مو بس cute. مش عمري يا ابو باج حبيب قلبي. يا كريم يا كريم. ايوه والله والله اخو اخو استغليت الفرصة. يا لا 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 لا. استغلهم لهالمطية اجباري. معهم اسلحة ثقيلة، بس اشوفها جوا. ايش مع سلاح لحتى خايفين منه؟ تعال ايش معك سلاح؟ مع دبس. ايوه مع دبس الاخ. يا بنتي انا خايفين منه كثير. Winner winner، يلا يا برور winner، يلا يا برور. لأول مرة بهذا ال mode solo squad عدد كلات عالي winner، والله لأول مرة. يا لطيف. اخو. طب وليه طلع لفوق؟ ثلاثة هدول؟ والله اثنين. تاو شرح.